عدوي اني، لان دمروني الامريكان. زين. دمروني، اخذوا فلوسي، دمروني دمار. ما يخالف، بس انا اشتغل سياسة. السياسة تقول قوي علاقتك بامريكا، لان لولا امريكا ترى اطماع الدول الاقليمية اللي حواليك هائلة هائلة. فانت اعترف اكو دور مهم من امريكا، دولة عظمى الله يخليك، اقوى دولة بالعالم، وانت ما تريد تسوي وياها علاقة؟ لا، ويا من تسوي علاقة؟ خلفتهم. موضوع الانسحاب الامريكي. لا انسحاب. قوة التحالف تنسحب، راحوا دول هناك يفون عاش ديك يا سوداني، هاي اتفاق استراتيجية حتى الاتراك ما يطبون منها، الامريكان ولا ينسحبون، هذا خيال، هذا وهم. يبقون تمام، واذا جبرتهم ينسحبون يروحون يقعدون بربيل. زين شو وقت يغيرون النظام؟ كل ما تضغطون على الامريكان اكثر، كل ما يستقرون في اربيل اكثر وفي كردستان اكثر. شنو اربيل؟ ما تقول لي شنو اربيل؟ هذا الناس تفتهم. تفتهم؟ طبعا ناس تفتهم، ناس تريد تحمي نفسها من الاتراك، ناس تريد تحمي نفسها من الاتراك. لو ماكو امريكان هناك الاتراك والله يوصلون مدري وين، لدوك يوصلون. بس هم مو مقصرين ما شاء الله، واصلين داخلين 40 كيلو متر. بس لو الامريكان وجودهم هناك هذه ما ظلت تحميك، انت ليش تستغني عنها؟ زين انا ما ادعي اقول احتلال، لا، طلعوا من الشعارات، ارجوكم طلعوا من الشعارات، فكروا بالعقل، فكروا ببلدكم.